هم يعبدون الله جل وعلا. ما هو دليلهم على الله؟ ما هو دليلهم على الله؟ هل رأوه؟ لم يروه في الدنيا. الله لا يرى في الدنيا، لا يستطيع أحد أن يرى الله جل وعلا في الدنيا لضعف أجسامهم وضعف مداركهم عظمة الله سبحانه وتعالى، وكونهم عبدوه وهم لم يروه هذا دليل على إيمانهم ويقينهم بالله عز وجل. فهم آمنوا بالغيب، عبدوا الله وهم لم يروه تصديقا لرسله، فهم استدلوا عليه بشيئين: آياته المخلوقة من السماوات والأراضين والأشجار والأحجار والمخلوقات تدل على الخالق، لم توجد من نفسها وإنما لها خالق، ولا أحد ادعى أنه خلق شيئا من هذه المخلوقات أبدا، ما أحد ادعى أنه خلق شيئا من هذه المخلوقات. إذن الخالق هو الله جل وعلا. أروني ماذا خلقوا من الأرض، أروني، تحداهم ماذا خلقوا من الأرض، أم لهم شرك في السماوات؟ ليس لهم، لم يشركوه في خلقه، فكيف يشركونهم هم معه في عبادته وهي لا تخلق ولا ترزق؟ إن الله هو الرزاق، لا تخلق ولا ترزق. فهم استدلوا عليه بآياته الكونية على أنه هو المستحق للعبادة. فمن يخلق كمن لا يخلق فلا تذكرون؟ كيف يعبد العاجز الذي لم يخلق نفسه؟ لم يخلق نفسه، كيف يخلق غيره؟ كيف يعبد مع الذي خلق السماوات والأرض وما فيها؟ هذا من انتكاس البصائر والعقول. آياته الكونية، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. الذي خلقهن، هي نفسها تسبح الله عز وجل بلسان لا نفهمه نحن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه. فهي تسبح الله عز وجل، تنزه الله عن الشريك، فكيف تعبد مع الله عز وجل؟ وكذلك استدلوا على الله بآياته القرآنية، آياته المنزلة على رسله في كتبه سبحانه التي أنزلها إليهم بواسطة جبريل الروح الأمين الذي ينزل بالوحي على الرسل، ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.